السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم على قناتكم فانيلا وزعفران. اليوم سنحضر 3 أنواع من البسكويت بمكون رئيسي ألا وهو الشوفان. حاولت أن أقدمهم بهذه الطريقة. أتمنى أن ينال إعجابكم واستحسانكم. طبعا إن أعجبكم الفيديو لا تبخلوا عليه ببصمة جميلة والمشاركة مع الأصحاب والأحباب. لنبدأ على بركة الله. بالنسبة للبسكويت الأول نحتاج 40 جرام من السكر، 80 جرام من الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، 5 من الملح، نشتغل بالزبدة والسكر حتى نحصل على مرهم ويذوب السكر قليلا، ثم نضيف بيضة صغيرة نخفقها قليلا هكذا، نضيف 110 جرام من رقائق الشوفان، ثم 110 جرام من دقيق القمح اللين ونستعمل الفرينة البلدية، ربع ملعقة من بيكربونات الصودا، وإن لم تتواجد فربع ملعقة من الخميرة الكيماوية عفوا. نخلط جميع المقادير حتى نحصل على عجين متماسك. نغطيه وندخله إلى الثلاجة لمدة نصف ساعة لكي تتماسك الزبدة من جديد. بعد إخراجه نأخذ ورق الطبخ ونضعه وسطه العجين لكي يسهل تسريحه. نسرح العجين ولكن لا نبسطه كثيرا، نجعله سميكا قليلا ما يعادل نصف سنتيمتر. نسوي العجين هكذا السمك. نأخذ قطاعة أي شكل تفضلون، أنا اخترت هنا الدائري، ثم نقطع. باستعانة بالسكين نزيح الدوائر لأن هناك رقائق الشوفان لم تتقطع بالإطار الدائري. نسوي الجوانب، هذا هو شكلها، ثم نضعه في صينية الفرن.
عندما يتبقى العجين نجمعه بهذا الشكل ثم نسرحه مجددا حتى ننهي كمية. إن هذا البسكويت يشبه البسكويت الذي نشتريه من المحلات، ألا وهو بسكويت ديجيتيف. أسوي الجوانب هكذا. عند الانتهاء نأخذ عود شواء أو فرشاة ثم نجعل به ثقوب هكذا، ثم ندخله إلى فرن ساخن من قبل، ثم نخفض الحرارة حتى يأخذ اللون الذهبي. وها هو شكله بعد من يخرج من الفرن. رائحته طيبة. بالنسبة للنوع الثاني نحتاج 150 جرام من رقائق الشوفان، 60 جرام من الجوز المقطع، قبسة من القرفة مطحونة بطبيعة الحال، ثم 60 جرام من الزبيب، نقطعه قليلا هكذا ثم نضيفه. ثم نضيف ملعقتان كبيرتان مملوءتان من العسل، ثم سنجمع الخليط بالطحينة. يمكنكم اشتراء عفوا اشتراء اشتراؤها جاهزة أو تحضرونها بالمنزل كما فعلت أنا. أخذت كأس ونصف من السمسم، حمصته قليلا ثم طحنته في المطحنة مع نصف كأس من زيت الزيتون وحصلت على هذا الخليط. نضيف شيئا فشيئا حتى نحصل على عجين متماسك. عندما نضغط يتشكل هكذا. نأخذ صينية للفرن نضع بها ورق الطبخ، ثم نأخذ إطار دائري أو مربع أو أي شكل تفضلون، ثم نضع مقدار ملعقة ونصف صغيرة داخل الإطار، ثم نضغط جيدا. ضروري أن نضغط جيدا لكي تتماسك حبيبات رقائق الشوفان. نضغط جيدا بالملعقة هكذا. نأخذ ملعقة ونصف
ثم نضغط. يمكن أن نسميها دوائر طاقة لأنها مليئة بالطاقة. نواصل حتى ننهي الكمية، ثم ندخلها إلى فرن ساخن من قبل، ثم نخفض الحرارة، ثم نتركها حتى تأخذ اللون الذهبي. لا نلمسها ما دامت ساخنة، نجعلها تبرد في صينية الفرن ثم نزيلها لأنها تكون هشة، وعندما تبرد تصبح مقرمشة. نحضر الآن النوع الثالث الذي نحتاج فيه 75 جرام من الزبدة زائد ملعقة كبيرة من العسل. نضعهم فوق النار حتى تذوب الزبدة والعسل. في إناء نضع 150 جرام من دقيق القمح اللين، ونستعمل الفارينة البلدية. 30 جرام من اللوز الغير محمص طحنته. 30 جرام من رقائق الشوفان. 40 جرام من السكر. كيس من سكر الفانيلا فئة 7.5 جرام. نضيف خليط الزبدة والعسل بعد أن يدفأ. ثلاث عفوا 3 ملاعق كبيرة من الحليب. نخلط جميع المكونات حصول على عجين لين، ثم نضيف 70 جرام من الشوكولاتة السوداء. هنا أخذت الشوكولاتة السوداء وقطعتها بالسكين، كما يمكنكم وضع حبيبات الشوكولاتة. نجمع الخليط ثم يدخل الثلاجة لمدة نصف ساعة لكي يسهل تشكيله. بعد إخراجه نضع بين ورقتين لورق الطبخ، ثم نبسطه. هذه المرة سنبسطه رقيق قليلا، ليس كالبسكويت الأول. نسوي العجين. هكذا. ثم نختار أي إطار نحب، دائري أو مربع. هنا اخترت المربع. من الأفضل إدخال العجين هكذا في الثلاجة لمدة 10 دقائق لكي تسهل إزالة المربعات كما فعلت. انظروا، لا يتغير شكلها.
العجين المتبقي نجمعه هكذا ثم نبسطه ونشكله مجددا. عندما ننهي الكمية ندخله إلى فرن ساخن ثم نخفض الحرارة حتى يطهى، وهذا هو شكله. أتمنى أن تعجبكم هذه الوصفات لهذا البسكوي، وإلى اللقاء مع وصفات أخرى. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.